السلام عليكم. عندي مشروع عربة قهوة بسيطة أسويها بحب وتعب يشهد الله، وحلمي أشوفه يكبر شوية شوية. الموسم قصير وظروفي بسيطة، بس الحمد لله بدعمكم راح يكبر الأمل. وإذا تقدر تدعمني بكلمة، تقدر بمشاركة أو تجربة، أكون ممنون لكم وحياكم الله. انا من شفت هذا الفيديو قلت لازم اروح، لان خطوة مو اسوي عزيزة. فضل، لا. الله يخليك. هذا واجب علي. الله يحفظك. احنا واجب علينا ندعم الطاقات الشبابيه، ندعم الناس اللي عندها طموح، اللي عندها اهداف، اللي تريد توصل. اكيد. احنا لازم نصير ايد بايد ونصير سند. طبعا. الله الله، شوف الترتيب، شوف اللوجو، شوف الهاي الشغلات الحلوة المرتبه. عسل والله عسل، مو قهوه، مو قهوه، يقول له مو بارد الفنجان، بس هي تعويد. والدلع عيب تفور للمشجاوي. شنو هاي؟ حصل ندري. فستق، بعد فستق. لازم نداري. لك يا فستق، ندري احنا سكر ما نخليه له بالبيت حمود. ان يا رب. شاء الله كل طموحنا وكل اهدافنا تتحقق. اللهم يعني احنا آمين. صادقين مع الله. اكيد. وصادقين مع نفسنا. اهم شيء النية. ونريد نجيب لقمة حلال لعيالنا. ان شاء الله. عنوانك؟ بغداد، حي الخضراء، قرب اسواق توت ماركت. الله الله، حي الخضراء عم، حي الخضراء، هنيالكم على حمودي، نريد منكم دعم وانتم كلكم دعم، وهذا الانسان طيب. اليوم لازم نأدي الدعم لهاي الناس الطيبه. الله يوفقكم، حمودي يستاهل. حياكم الله.